السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج اليوم برنامج تسير مخزون، برنامج ليس كبير ولكنه يفي بالغرض لتخرجي بتقني سامي. أول حاجة عندنا الواجهة كما راكم تشوفوا. البرنامج أول حاجة وثاني حاجة مخدوم ببرنامج الديلفي، والقاعدة بيانات من نوع اسكيال سيرفر 2008. انا مانيش داير الكود، خليت الكود واسم المستخدم للمستخدم البرنامج، يعني الان البرنامج هذا مديته هكذا. واجهة الدخول هنا تظهر لي واجهة الدخول، يعني فيها كلش تقريبا. من افضل اول حاجة واحد يبدأ من راح نشرح لمحة سريعة عن البرنامج. عندنا هنا المنتوج، الموردين والسلع والعمال، يعني المنتوج والسلع تقريبا نفسها. أنا كررت فقط المنتوج، يعني من أفضل العمل بالسلع أفضل. عندك العمال، الطلبيات، المصالح، الفئات، دخول سلعة، وصل استلام، خروج سلعة، وعندنا المستخدم والخروج من المنظومة. عندنا هنا الموردين. أول حاجة نضيفو بار اكزومبل باغي نديرو إضافة مورد، نكليكو على إضافة، ومن بعد ندخلو هنا على رمز المورد، ندخلو اي رمز عشوائي، وندخلو اسم المورد. يا مثلا فليكن ياسين، فليكن ياسين، ياسين. اللقب، يعني يمكن إضافة اللقب والعنوان ورقم الهاتف ورقم حساب الجري. بعد ما نعمرو كل هذه المعلومات نديرو حفظ. اوكي، هذه العملية الأولى. إذا حبيت ندير حذف نكليكي على أي واحد، نخير أي واحد وندير له حذف ويتحذف آليا. راني نصور والبرنامج والميكرو راهو في نفس الوقت يتفحص على بياك، البرنامج راهو ثقيل. عندنا السلع، ندخلوا للسلع. عندنا هنا كيفاه نخدموا به. نديرو منتوج جديد، نكليكو على منتوج جديد، ندخلو اي رمز عشوائي فقط، ومن بعد نديرو اسم السلعة، باغ اكزومبل طاولات. طاولات. تاريخ دخول السلعة باغ اكزومبل 15/01/01. كاين اللي يبدا بالشهر، كاين اللي يبدا بالتاريخ على حساب واش عنده في هنا اكزاكتوم من تحت. كاين اللي يجيه بالسلاش، وكاين اللي يجيه مثل هذه. يعني ممكن انت تبدا ما بالشهر ولا بالعام. اذا تبلوكات في البرنامج يعني تبدا بالعام، اذا تبلوكات في البرنامج ممكن تبدا بالعام، ممكن تبدا بالشهر. عندك السعر باغ اكزومبل 15 هكا. وعندك تصنيف الفئة ما نخلوه. عندنا الكمية المدخلة، شحال عندنا من طاولات دخلناها باغ اكزومبل 40 طاولة باغ اكزومبل هكذا. باغ اكزومبل ها يضرب 40 في السعر تاعها يعطيك المجموع المنتوج. وإلا حب يتخرج كمية، هذه كمية تخرج باغ اكزومبل 10، ندير له حفظ ها وخرج لك ويحسب لك شحال. عندنا هنا درنا حفظ. باغ اكزومبل باغي نحذف انا هذا المنتوج، نحذف هذا المنتوج، ندير له حذف. يقول لي هل انت متاكد؟ نقول له نعم، يس. نزيدو نحذفو منتوج. باغ اكزومبل نحذفو المنتوج هذا ونديرو نعم. وإلا بغيت نحوس على منتوج ندير بحث على اسم عن سلعة ولا اسم المنتوج، ندخل فقط الحروف الابتدائية، مثلا ميكرو ويخرجنا كل اللي فيهم ميكرو. ويخرجنا طاولات ويخرجنا طاولات. غير كليكي على الحروف الابتدائية. حاب تطبع هكا، تطبع يخرج لك كل وش عندك في المخزون. نفس الشيء هاد التصويرة ايضا تعمل الطباعة. هذه هي واجهة المواد.
دركا نجي العمال. العمال باغ اكزومبل نديرو اضافة جديدة، ديما اضافة جديدة ونكليكو ونخيرو رقم عامل عشوائي والاسم حسن كالعادة، واللقب والعنوان والمصلحة المستفيدة باغ اكزومبل مصلحة الإدارة، ونديرو حفظ هكا. وإلا حبيت نحذف واحد فقط نحط يدي عليه هكاك، ندير تعديل، ولا باغي نعدل عليه هكا نعدل نكليكي وندير حفظ. بعد ما ندير إضافة جديدة نكليكي على البوطون الجديد، ومن بعد كي نكمل المعلومات تاعي نعمر المعلومات تاعي نكمل ندير حفظ. وكي ندير حفظ سيبو نخرج. وإلا حبيت نعدل نكليكي على التعديل هكا التعديل حتى يعطينا الرمز تاع المؤشر هنا دوك يجي. ومن بعد نديرو حفظ. هذه هي. وإلا حبيت نحوس على عامل نسيبريمي هذا واش كاين هنا وندير باغ اكزومبل حسان، يخرجنا الحروف اللي مبدية حسن. نخرج من هذه النافذة نروحو الطلبيات. نديرو طلبية باغ اكزومبل جديدة، نكليكو على الزايد هذا ونديرو رمز طلبية عشوائي كالعادة، رمز المورد فورنيسور. وإلا حبيت ما نعرفش رمز الفورنيسور هو ندخل من ديريكت اسم الفورنيسور ويجي الرمز آليا هنا. تاريخ الطلبية نكتبو باغ اكزومبل 2020 0101. نوع الطلبية نوع نورمالمون تكون جملة أو المهم، ونديرو حفظ. هذا واش تخدم ديما ندير زايد بعد نعمر معلوماتي ومن بعد نكليكي هذا للحفظ، هذا للحفظ وهذا للحذف. هذه بالدي بي نافيغاتوار. هذا المصالح هنا عندنا مصالح الإدارة، نديرو باغ اكزومبل مصلحة جديدة ندخلو الرقم تاعها، رقم المصلحة باغ اكزومبل، نعطولها اسم مصلحة المستخدمين ونديرو حفظ. ديما كالعادة نديرو هكا ومن بعد نديرو حفظ. دركا انا مش راح نزيد مصلحة، راح ندير الغاء. هادي واش تخدم. هادي الفئات عندك نديرو اضافة جديدة نكليكو على الزائد هكا الزائد، نعطيلو الريفيرونس، نعطيه الريفيرونس تاع باغ اكزومبل 130 ماكو. تعيين الفئة يعني العنصر واش نسموه الخشبيات. رقم المنتوج نعطوه رقم عشوائي كالعادة، ومن بعد كي نكملو نديرو حفظ. هذه الإضافة، هذه الحفظ وهذه للحذف. كان باغي نحذفو نديرو اوكي ويقولنا اوكي. دركا مش حاب نحذف. عندنا ندخل طلبية جديدة كيف نديرو الزايد ومن بعد الحذف. هنا يخرج لك اسم العمال والعامل اللي دا الطلبية. وصل الاستلام هذا ثاني دير الزائد هكا ومن بعد كي تدخل معلومات رمز الفئة والتاريخ والسعر ويحسب لك، ومن بعد دير الحفظ. هذا مهم، اكد لي على رمز الوصل. الرموز هما اللي ما يكونوش حقول فارغة. كما قلت لكم الميكرو راه من جهة يخدم يفحص الميكرو، ومن جهة مضطر اني اوقف. نستأنف خروج السلعة. الى حبيت نخرج السلعة باغ اكزومبل نرجع باغ اكزومبل نكتبو ندير الزائد ومن بعد رمز خروج السلعة باغ اكزومبل هكاك تاريخ الخروج 2020 02 29. ومن بعد اسم العامل اللي خرج السلعة، اسم العامل باغ اكزومبل حسن، واسم السلعة اللي نخرجوها باغ اكزومبل طاولات، والكمية شحال نخرجو. دقيقة برك نروحو السلع شحال عندنا نخرجو 10.
ديروا حفظ. ومن بعد من بعد هاوليك شحال خرجنا من الطاولة. هذا تقرير خروج السلع. عندي هنا المستخدم، نديرو رمز المستخدم. شوفوا عندي الرمز السري هو الأول وبعد اسم المستخدم. عندي الرمز باغ اكزومبل واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، واسم المستخدم نكتبو حسان ولا حسن. ومن بعد نديرو حافظ. أنا من الأفضل نحيه، نقول نعم. المنتوج هذا هو المنتوج، دير رقم المنتوج ومن هذا غير مكرر، غير خليك منه وروح ديريكت للسلع. الموردين نورمالمون درت الموردين والمصالح والطلبيات وكل هذا هو البرنامج. وعندك هنا الشراء، عندك هنا خروج السلعة، خروج السلعة عندك هنا بالميني السلع والطلبيات وصل الاستلام، وعندك هنا الموردين والعملاء. هذا هو كل ما في البرنامج، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.